إذا عطست بالصلاة هل أقول الحمد لله؟ وإذا تثاءبت ماذا أفعل؟ وهل الذي بجانبي له أن يرد؟ الإنسان إذا عطس بالصلاة يحمد الله بصوت منخفض، وإن لم يحمد الله من باب أنه لا يجوز الكلام في الصلاة لا شيء عليه، ولكن إذا حمد الله فيحمد الله بصوت يسمع نفسه بس، ما يرفع صوته. قد يكون بجانبه رجل يعني يجهل أحكام الصلاة فيقول له يرحمك الله، مثل ما حدث في زمن النبي صلى الله عليه وسلم أن أحدهم عطس فقال له الذي بجانبه يرحمك الله، يجهل، فنبه علمه النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يجوز هذا الكلام في الصلاة، فلا يجوز تشميت العاطس في الصلاة. والعاطس يحمد الله بصوت منخفض يسمع نفسه فقط، وإن لم يحمد الله لا شيء عليه لأنه منشغل بالصلاة. أما التثاؤب فيكتم الإنسان قدر ما يستطيع، لأن التثاؤب من الشيطان، فالإنسان يحاول أن يمنع التثاؤب. يعني بتثاؤب أسكر فمي، ما أخلي التثاؤب يخرج. إذا ما استطعت ضع يدك، إن حتى لو فتحت فمك فتكون يدك تغطي على فمك في حال التثاؤب، وحاول أن لا تخرج صوتا وأنت تثاءب. وقد جاء أن الشيطان يضحك من ابن آدم إذا تثاءب، والنبي صلى الله عليه وسلم من خصوصياته أنه لا يتثاءب صلى الله عليه وسلم، ما كان يتثاءب النبي صلى الله عليه وسلم، الله عصمه، لأن التثاؤب من الشيطان، فالنبي ما كان يتثاءب صلوات ربي وسلامه عليه. فالقصد هنا أن التثاؤب الإنسان يكظمه قدر. طيب هل يستعيذ إذا يقول أعوذ بالله من الشيطان؟ لم يثبت في هذا شيء، وإنما ثبت أنه من الشيطان، فبعض أهل العلم قال يتعوذ من الشيطان، من التثاؤب من الشيطان، بعضهم قال لا، ما ورد أن النبي أمرهم أن يتعوذوا من الشيطان الرجيم، والله أعلم.